هذا العام championnat طبيب ما ينحيهالناش، يديروا واش يحبوا، parce que jamais هضرت انا، c'est pas logique واش هو يصير. مولوديه الله غالب، مولوديه كبيره، الناس تلعب بالالقاب، وكاين الناس اللقب تاعها كي تربح مولوديه العاصمه. ان شاء الله، ان شاء الله les matchs الجايين نريكتيفيو الماتش هذا. يعطيك الصحة خويا.